إذا كان عندك دفتر شيكات ولابتوب وطابعة، فأنت بالتأكيد جاهز لتطبع شيكاتك بدل ما تقعد تكتبهم بشكل يدوي، لأنه طباعة الشيكات أسهل وأسرع وأدق وأجمل بكتير من كتابة الشيكات يدويا. واليوم رح نعرفكم بهذا الفيديو على طريقة طباعة الشيكات بشكل سهل وسريع وآمن، وذلك باستخدام موقع شيكات. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الهادي عثمان، مؤسس موقع شيكات. بداية خلينا نعرف مفهوم طباعة الشيك. طباعة الشيك معروفة عند المحاسبين وأصحاب الشركات معناها طباعة حقول الشيك وليس طباعة ورقة الشيك نفسها. طباعة ورقة الشيك هو اختصاص البنك، انت بتروح على بنكك بتطلب منه دفتر شيكات بيعطيك دفتر الشيكات، فبالتالي نحن مو اختصاصنا نطبع دفاتر الشيكات. طباعة الشيكات مفهومة بالنسبة أو معروفة بالنسبة للمحاسبين هي طباعة حقول الشيك، مثلا التاريخ، اسم المستفيد، المبلغ، التفقيط وغيره. فهذا هو أول شيء لازم نوضحه اللي هو مفهوم طباعة الشيكات. أما طريقة الدخول للموقع فهو عن طريق أي جهاز كمبيوتر سواء كان لابتوب أو ديسكتوب بنظام ويندوز، فبالتالي أي جهاز عليه نظام ويندوز أي إصدار ويندوز ما بفرق، مهم إنه يكون موصول مع الإنترنت ويكون معرف على الطابعة. نفس الشيء في ناس بحبوا يشتغلوا عن طريق الموبايل، لازم الموبايل يكون عليه نظام أندرويد وكمان الموبايل معرف على الطابعة. أما بالنسبة للطابعة فبنحب يعني نبشركم إنه أغلب الطابعات في العالم بيطبعوا الشيكات. في عنا بعض الشروط رح نحكيها إن شاء الله في لاحق الفيديو، في بعض الشروط للطابعة، ولكن بشكل عام أغلب الطابعات بتطبع الشيكات. طبعا إذا هي الشروط الثلاثة متوفرة عندي فبالتالي أنا صرت جاهز لأدخل لموقع الشيكات وأباشر. خلينا نشوف بشكل عملي. أول خطوة لطباعة الشيكات هو انتزاع الشيك من دفتر الشيكات. رح نلاحظ انه عندنا عدة انواع للطابعات. في طابعات رح يكون لها مدخل ورق واحد، في احيانا في طابعات تكون لها عدة مداخل ورق. مثلا هاي الطابعة لها مدخل للاي 4 ومدخل للشيكات، واغلب الطابعات بتكون فيها مدخل واحد للاوراق اللي هو مدخل ورق الاي 4. ورح نطالع نحن الورق الاي 4 تمام، ورح نحط الشيك. هلا الشيك رح نحط دائما الشيك من الطرف الايمن، رح دائما ندخله من طرف المبلغ او من الطرف الايمن رح نحط الشيك، فبنحطه بشكل طولي. ما بصير نحط الشيك بهذا الطريقة الصحيحة نحطه بشكل طولي. نحط الشيك وبنحدد عرض محدد الأوراق على نفس عرض الشيك. رح نلاحظ إنه إذا حطينا بهالشكل ما رح نقدر نحركه، رح لازم ياخذ على نفس عرض الشيك تماما، وبنحطه هيك بكون جاهز الشيك للطباعة. في بعض الطابعات رح نلاحظ انه محدد الاوراق ما رح يكون على نفس عرض الشيك، يعني بمعنى اذا حطيناه بكون هيك اقصى مكان رح يكون محدد الاوراق بهذا العرض، فاذا حطينا الشيك رح يكون امكانيه تحريك الشيك. اذا كانت طابعتك بتكون محدد الاوراق بياخذ اعرض من الشيك، فهذه الطابعه لا تصلح لطباعه الشيكات. بداية ينصح باستخدام جوجل كروم كمستعرض للدخول لموقع شيكات. للوصول لموقع شيكات ببساطة بنقدر نكتب بالدومين هون www.shikat.com، أو بنقدر نحن ندخل على جوجل ونكتب كلمة شيكات. إذا كتبنا شيكات رح يظهر الموقع في أغلب الدول العالم رح يظهر بالمركز الأول كنتيجة www.shikat.com. ليش عم بظهر أول نتيجة؟ لأنه الحمد لله حققنا مئات الآلاف أو حطينا المليون زيارة للموقع، فبالتالي جوجل حطنا في المركز الأول كنتيجة بحث. دخلنا على الموقع رح نلاحظ انه بالموقع رح يعطينا خيارين. يعطينا اما الدخول لموقع شيكات اللي هو كموقع ويب سايت اللي هو رح يكون شرحنا اليوم عليه، او اذا بدي انا انزل برنامج شيكات اللي هو برنامج ديسكتوب ابلكيشن. ان شاء الله رح نخصص فيديو خاص في هذا الموضوع اللي هو كبرنامج ديسكتوب، ولكن اليوم رح يكون شرحنا عن موقع شيكات وليس برنامج شيكات. دخول لموقع شيكات ببساطة بنقول له فتح موقع شيكات. موقع شيكات هو أول موقع في العالم بسمح لك تطبع شيكاتك أونلاين بدون أي اشتراك سنوي ولا أي تسجيل بيانات خاصة فيك. فبالتالي أول ما ندخل على الموقع راح يظهر معنا بهذا الشكل. الموقع ما راح يطلب منك أي بيانات شخصية عنك، ولا راح يعرف مين أنت، ولا راح يعرف رقم حسابك البنكي، ولا راح ياخذ أي بيانات خاصة فيك، ولا رقم هاتف ولا شيء.
فبالتالي الموقع آمن جدا وسهل جدا. لأن نتبع الشيك أول خطوة لازم نحدد الدولة. بفرض أنه المستخدم حاليا هو موجود مثلا في السعودية، مجرد دخلنا على السعودية راح يطلع لي كافة البنوك المضافة عندي على الموقع في السعودية. تمام، فراح نلاقي قائمة بكل البنوك. مجرد غيرت مثلا أنا بشتغل مثلا مع مصرف الراجحي مثلا. تمام، نلاقي مثلا هون نموذج البنك الراجحي، مصرف الراجحي. الفكرة الأساسية إنه في بعض البنوك بتصدر عدة نماذج شيكات، أحيانا في نماذج شيكات للأفراد، نماذج شيكات للشركات. لا، بعد ما حددنا نموذج البنك اللي بدنا إياه نبلش بإدخال حقول الشيك. أول حقل اللي هو تاريخ الشيك، دائما بياخذ تاريخ اليوم بشكل افتراضي، وفي إمكانية احنا نغيره بأي تاريخ استحقاق بدنا إياه. مكان التحرير، في بعض نماذج الشيكات بصدر فيها مكان التحرير، وفي بعض النماذج ما بتكون موجودة هذا الحقل. مثلا نستفيد هو ببساطة بنقدر نكتبه بالعربي أو بالإنجليزي بأي آلية بدنا إياها. هذه العثمان مثلا. المبلغ 1 2 3، مبلغ 1 2 3 4 مثلا 5. حنلاحظ هون بشكل آلي ظهر عندي التفقيط، بالتالي مجرد كتبت الرقم رح يطلع عندي التفقيط آليا. وذلك لقاء هو خيار. في ناس بحبوا يشرحوا على الشيك ليش صدر هذا الشيك، مثلا دفع على الحساب مثلا، وفي ناس ما بحبوا، بتقدر تكتبه أو لا براحتك. في بعض النماذج كمان اسم موقع الشيك، مثلا السيد فلان الفلاني، هذا اسم صاحب الشركة. طبعا مع إمكانية وجود، إذا كان الحقل كبير بتقدر تكتب شخصين، لأنه أحيانا بكون الأمر صرف لازم الشيك يتوقع من أكثر من شخص، فبتقدر هون بس عندك إذا كان الشيك بيسمح. مثلا هون محمد عمر مثلا، ما بقدر الواحد يكتب أكثر من شخص في حال عفوا، حال كان في أكثر من موقع للشيك. تصدير الشيكات ببساطة، في ناس بحبوا يكتبوا صرف مستفيد أول كذا، سطر عنا أو بالسطب، في ناس بيقولوا في تسطر. بنقدر نحط أي عبارة بدنا إياها، نقدر نكتب هون أي عبارة بدي إياها. مثلا يصرف المستفيد الأول بتاريخي مثلا، أو بقدر أخذها أنا من خلال المنيو، من خلال القائمة هون أخذ أي عبارة بدي إياها. تمام، هاي بالنسبة للكل الأساسية للشيء. آسف جدا عن مقاطعة الشرح. في ناس كثير بتقول لي عبد الهادي أسهل شيء إنه نطبع الشيك، ولكن أصعب شيء إنه نحصل الشيك ونقدر ندفعه. فاكتبوا لنا رأيكم في التعليقات، وخلينا نرجع للشرح الفيديو. لا، في بعض الأشخاص بحبوا يضيفوا بعض اللمسات. يعني مثلا عبد الهادي عثمان هو موجود، بده يحطوه محاذاة يمين، ما بده إياه يكون بالنص. راح نلاحظ جنب كل حقل من الحقول في سيتنج خاصة فيه، في هي المسننة الصغيرة نفتحها يعطينا كل الاشي. مثلا بدي يكبر الفونت شوي، مثلا هون تكبير الفونت، تصغير الفونت، أي شكل. بده يكون بولد، بدي يكون عادي مثلا، أو سوبر بولد مثلا. بقدر يسوي على اليمين، بالنص، بقدر حتى يحركه شوي. مثلا في بعض الطابعات مثلا دقتها بتكون اضعف من طابعات، مثلا بده يرفعه شوي لفوق، مثلا رفع شوي لفوق بقدر يحركه بشكل كامل. هي كلها سيتنج خاصه في اسم المستفيد. كل الحقول لها سيتنج خاصه فيها، رح نلاحظ كيف خاصه بالمبلغ. بدك مثلا تغلقه بالهاش، بدك تغلقه بالسلاشين، بدك ما تغلقه باي علامه، وهيك. رح نلاحظ كل الخيارات او كل حقول الشيك لها خيارات خاصه في كل حقل بحقله. كمان من المميزات المهمة جدا في الموقع اللي هي نظام تعددية اللغات. مثلا إذا أخذنا باللغة الإنجليزية بتتغير كل الواجهة للغة الإنجليزية، حتى التفقيط والكتابة كلها بتتغير. مثلا هون إذا جيت مثلا كتبت مثلا عبد الهادي العثمان، ظهر عندي باللغة الإنجليزية. المبلغ راح يظهر عندي كمان، تمام، راح يظهر التفقيط حتى في اللغة الإنجليزية، فبقدر بحقق كل شيء وفق اللغة اللي بدي إياها. لا، بالنسبة للمغرب العربي بيعتمدوا على نظام اللي هو نظام اللغة الفرنسية. من المعروف انه المغرب العربي بيعتمدوا على نظام اللغة الفرنسية. خلينا مثلا ناخذ موروكو او الجيريا، مثلا الجزائر مثلا. رح نلاحظ انه كل الموضوع تغير للغة الفرنسية. تمام. هلا انا بصراحة مالي متقن كثير مثلا للغة الفرنسية، لكن هون بنقدر نكتب هون الجيريا مثلا وغيرها بالنسبة للحقول، وراح نلاحظ حتى التفقيط صار باللغة الفرنسية.
فهاي بالنسبة لأحبائنا في المغرب العربي بندعم بشكل كامل موضوع اللغة الفرنسية. بعد ما انتهينا من ملء حقول الشيك كاملة، صرنا جاهزين، الشيك صار جاهز، ننقر على زر الطباعة. بعد شيك ببساطة عم ننقره بالجوجل كروم بيعطينا ميزات معينة قبل الطباعة. رح نلاحظ هون في ناس بيقولوا لي عبد الهادي وين صورة الشيك؟ مثل ما حكينا ببداية الفيديو، الموقع لا يطبع الشيك وإنما يطبع الحقول، بالتالي لازم يطلع عندك ورقة بيضاء، نحن فقط بنعبي الحقول الموجودة في الشيك. هنلاحظ انه كل الحقول هي بشكل آلي معايرة لكل النماذج الموجودة في الموقع، معايرة بشكل دقيق على كل حقل بنزل مكانه بدون اي تدخل من قبل المستخدم. هذا شيء مبرمج في الموقع، بالتالي راح يظهر معنا الشاشة بهي الشكل. بنيجي شوي على الخيارات. دائما احنا الافضل شيء نترك كل خيارات الديفولت، يعني الموقع مؤسس على الخيارات الافتراضية لكل الطابعات. فبالتالي مثلا اذا اخترنا هي الطابعة مثلا او اي طابعة لا على التعيين، يظهر عنا انه نحن عنا 1 كوبي كذا، يطلع عنا مور سيتنج. دائما اترك البيبر سايز على الديفولت، سواء لتر سواء A4، ما تغير بحجم الورقة، تمام. وكل شيء اتركه، المارجن اتركه ديفولت، تاكد انه دائما هو الديفولت، سكيل تاكد انه ديفولت، ما تغير باي شيء ديفولت عن جوجل كروم. لهون في كثير ناس مثلا بيكون هون عندهم كاستم، بالتالي بيكون مثلا عنده 20 او 30% مثلا هيك، يطلع عنده الشيك مطبوع بشكل خاطئ مثلا، عنده الشيك ما راح ينزل بمواقع. دائما راح تترك انت دائما كل شيء على الديفولت، بالتالي هون بهي الطريقه بيطبع معك الموقع بشكل كثير دقيق. هيك رح نلاحظ حقول الشيك كلها انطبعت في أماكنها، مع تذكير أنه في إمكانية معايرة أي حقل من هاي الحقول ضمن خيارات البرنامج أو خيارات كل حقل. هلا بعد ما طبعنا الشيك رح نلاحظ في أسفل الموقع في شيء اسمه جدول بآخر الشيكات المطبوعة، رح يعطينا آخر 10 شيكات مطبوعة، تاريخه وكل البيانات اللي خاصة بالشيك. هذا الشيء يعني بصراحة هو عبارة عن لا يرقى لأنه الداتا بيز، هي مي قاعدة بيانات، عبارة عن فقط هيستوري بآخر 10 شيكات طبعتها. اللي بده أكثر إنه يعرف يتذكر إنه هذا الشيك كم رقمه ولمين كان هذا الشيك وإيش سبب استخدامه، لازم يشتغل على نظام برنامج الشيكات وليس على موقع الشيكات. أما اللي هدفه فقط إنه يطبع الشيك فبالتالي الموقع كافي بالنسبة له. ختاما في نهاية هذا الفيديو عندي 5 أمنيات. الأمنية الأولى إن شاء الله أنا أكون وفقت بشرح طريقة عمل على موقع شيكات. ثاني أمنية بتمنى من أي شخص جرب الموقع إنه يكتب لنا نتيجة تجربته في التعليقات. ثالث أمنية بتمنى من أي شخص ما لقى النموذج البنكي اللي بيشتغل عليه يبعث لنا إياه ونحن بسعدنا نضيفه للموقع بشكل مجاني. رابع أمنية بتمنى أي شخص عنده أي ملاحظة أو مقترح لتطوير الموقع يبعث لنا إياه على إيميل أو رقم الدعم الفني الموجود أسفل الفيديو. وخامس أمنية بتمنى تسووا إعجاب واشتراك في القناة لنوصل لأكبر شريحة معينة، أكبر شريحة من المستخدمين. يعطيكم ألف عافية.